يا مساء الخير والعافية حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. رمضان كريم بنات، علينا وعليكم، ينعاد علينا بصحة وسلامة إن شاء الله، لا فاقد ولا مفقودين بحق محمد وآل محمد. بديت وياكم اليوم هذا الروتين كلش حلو. هنا أنا بديت أغسل مواعين الريوق. هنا يا بنات بديت أغسل مواعين الريوق ورا ما راح بنات المدارس. هذا إن شاء الله الفيديو مال يومين، ما أقدر ألحق والله، ما جاي ألحق لأن تعرفون مدارس وابني شوية فلاونزا كلش، تعرفون الطفل الصغير إذا يتمرض العائلة كلها تتمرض وياه. ألف الحمد لله والشكر، هسه هو شوية أحسن حبايب قلبي. بديت هنا مسحت الطباخ الكهربائي، غسلت المواعين، غسلت المسواق. هنا سويت اليوم، قلت لهم ماكو تمن، يوم اسوي لكم تشريب بانية، طيبة البانية وخضرة وبصل وطرشة، خير من الله. هنا رحنا للسوق أنا وأبو فضل، كنت محتاجين كم شغلة مسواق وهم شغلات مال مسواق هم رمضان، هي شغلات بسيطة بس حبيت أشارككم إياها حبايبي. هنا أنا بديت أغسل بالمسواق، ها شوفوا يا بنات حبايبي. يلا حبايبي نوصل وياه بالفيديو، لا تنسوني باللايك والاشتراك، وأيضا همتكم خلوا القناة ترجع تصعد من جديد حبايب قلبي، بيكم ما تقصرون. واهلا وسهلا بكل ضيف دخل قناتي جديد، اقول له اهلا وسهلا بك، نورت قناتنا، ان شاء الله قناتي تعجبكم، بسيطة ومتواضعة. هذا كان مسواقنا لليوم، يا رب يزيد علينا هاي النعمة، خير وبركة من رب العالمين. هنا بصل على بتيتة، شجر تفاح. هنا تعرفون بعد الهوسة مال الجاهل، هاي يقعد الصبح اظل الم بالملاعيب، رغم انا انظف قبل لا انام واقعد هم القى هوسة. والله يا بنات واللي يقعد من الصبح قعدت نشاط ويلحق شغله كله. انا من يرحم بنات المدارس الصبح ما ارجع انام، اكمل شغله كله حتى الظهر ما عندي شي. هنا أنا بديت اكنس الغرفة. هنا أنا لازم اول شي اشيل السيار، لا تعرفون بالليل نشحن موبايلات وهاي. هنا بديت المفرش شلته ونكته لان هو نظيف، انا غاسلته قبل بيوم. هنا أنا عطرت الغرفة مال بناتي، الحمد لله والشكر كملتها، شغلت بيها البنكة حتى شوية تتنفس، يصير هوا بالغرفة. هنا أنا مرجوحة همين عطرت فراشها، بديت أمسح لأن أنا قبل يومين أنا البيت كله غسلته غسيل عمود، تنظيفات عندي ما عندي، البيت نظيف مجرد مسح. هنا أنا قلت خلنا نطلع للحديقة هم نسوي لها كنسة، لأن تعرفون بعد واحد صايم ما يقدر هيك الشغلات ما يلحق. خلنا نخلص من الحديقة أنظفها. هاي حبايب قلبي، إن شاء الله الفيديو ينال إعجابكم. هنا بديت عندي كم شغلة كلينيس وصاخة، تعرفون هوا تجي اكياس تطير كلها لميتها. شوفوا لي هنا طلعت تكي، من يحب التكي؟ شوفوا يا بنات هذا التكي مالنا استوها بدأت تطلع، التكي مالها كلش طيب هاي. وهذا التكي الأحلى متابعين بالدنيا حبايب قلبي، تستاهلون. هنا يا بنات هنا أنا رشيت النخلة لأن النخلة تحب الماي. هنا شوي أخذكم فرة بالحديقة، هي حديقة بسيطة بس أخذكم فرة. إن شاء الله الفيديو حبايبي ينال إعجابكم، قلت لكم لا تنسون باللايك والاشتراك. هنا أنا هذا كان غدانا ثواب محمد الصدر، قلي السمك وقلي الطماطة بيها، شلون راجعين من السوق. هنا سويت زلاطة طرشي خير من الله. هذا كان غدانا لليوم، سهمنا وسهمكم العافية حبايبي. وهذا خير غدا يصادف يوم الأربعاء، هذا غدانا. شوفوا هنا بعد ورا حاجة أقل ضروري لازم شاي مهيل حتى يعدل الراس حبايب قلبي. تعرفون جيت من السوق والله وفرة ودوخة وتعزيم وسهمكم العافية. وكملت الغداء. هنا هم مشتريات البسيطة رمضان، خير وبركة يا رب العالمين يا بنات. نقدر بعد إذا نحتاج شي يطلع أبو فضل يجيب لي، هذا الشغلات اللي ما عندي جبتهن. هنا جبت ماجي، هاي خوش نوعية يا بنات مال ماجي، أنا دائما استخدمها. هنا أنا جبت نشي، هذا هو كل شي مكتوب عليه. هنا أنا هذا كاستر خوش نوعية، أنا أجيب الوزن ما أجيب البواكيت. هنا أنا بعد شنو هاي يا بنات، أنا عندي مسواق بس كملتهن، يعني شغلات بسيطة شعرية. هنا جبت مبروش، هذا الدسم يسمونه الخشن. هنا أنا بزالي أنا أسلكها بالبيت أحسن من القواطي، القواطي اليوم. هنا أنا جبت سمسم، هنا بهارات جدا بس سوالي خبطة مبينة خوش بهارات يا بنات، ريحتها كلش طيبة. أنا نوع البهارات عندي. انا هاي النكهة اجيب التعباه، ذيك التعباه كلش طيبة، بس ما لقيت، جبت هاي الكراميل بس هم طيبة. هنا هذا الصبغ اللوزينة احتاجه بهواي شغلات. هذا ركننا الرمضاني، ان شاء الله يعجبكم يا بنات وينال اعجابكم الفيديو. شغلات بسيطة تزين البيت، اجواء حلوة رمضان، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بخير وصحة وسلامة. هنا يا بنات هو ركن بسيط بس تحسين باجواء حلوة. شوفوا يا بنات هنا أنا راحة نفسية، كملتي شغلك كله وركنك رمضاني كامل وشغلة قرآن، الحمد لله والشكر على هاي النعمة. واحد شي يريد يا رب العالمين، إن شاء الله يعود عليكم صحة وسلامة. هنا يا بنات خليكم ويا الفيديو عينوا. اسم الله ماما، اسم الله. هاي حبايب قلبي، ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ان شاء الله ركن رمضان يعجبكم. هاي المسبحة الصغيرونة انا سويتها، كتبوا لي بالتعليقات ركن الرمضاني البسيط انا اسميه، كتبوا لي حلو لو مو حلو. انا تاني تعليقاتكم، الى اللقاء حبايب قلبي. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب.